هذه هي الوصفه ديالتنا بهاد البصله. هاد البصله الحمراء غنحصلوا على سيرو ديال الكحه اللي تقضي على السعال والبلغم، وتقضي نهائيا بهذا السيرو طبيعي 100%، ويعني ما فيه حتى شي اعراض جانبيه. بهاد البصله غنحصلوا على هذا السيرو اللي هو غادي يداوينا من الصدر ومن السعال ومن اي حاجه اللي عندنا في المشاكل ديال الكحه، وكتليق حتى للحوامل بنياتي اللي عندهم الحوامل وللاطفال والكبار. السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم بنياتي واحد الوصفه غنديرها تحط للمتتبعات، وجاو طلبات كثيره بعد ما تفاعلوا مع داك الفيديو اللي السابق. راهم داك الوصفه راه وافقت بزاف النساء وبزاف الناس اللي عندهم داك المشكل ديال داك الوباء. الله يهزو علينا ويرفعوا علينا كل شيء. الناس داروا هذاك الوصفه وافقت ليهم. يعني لاله بهيجه ما كتجيكم غير الوصفه اللي كتكون مجربه واللي تكون مضمونه ان شاء الله. الله يشافي كل المسلمين ان شاء الله. اليوم بنياتي هذه الوصفه تحت طلب المتتبعات، بانه كثيره الحاملات اللي عندهم اللي حاملات كيجيهم الكحه والسعال والبلغم، وما عرفتي ما ادراكم ان الحاملات ما خصهمش يديروا الادويه كيخافوا منها، لان الحمل ما خصش المراه الحامل دير الادويه ديال الصيدليه ودير شي حاجه كيماويه راها واعره على الجنين. كيبغيو شي وصفه تكون طبيعيه، واليوم جبت لهم واحد الوصفه طبيعيه ومجربه من قديم الزمان. كانوا كيديروها لنا الاباء ديالنا والجدود ديالنا باش كانوا كيساعدوا يعني كيعالجوا السعال والكحه والبلغم. اللي كيكون عندك واخا يكون عندك السعال يعني شديد ما كتنعسش في الليل، هاد الوصفه غادي ان شاء الله تفكك من هذاك السعال الشديد والبلغم. حتى البلغم تكون عندك يا اما الكحه تكون ناشفه ولا تكون عامره بالبلغم، كتنقي الصدر وتنقي يعني الرئتين من كل السموم ومن كل الميكروبات. زوينه هاد الوصفه. هاد الوصفه اشنا هي كانوا كيديروا لنا البصل الاحمر. هاد البصل الاحمر راه عنده فوائد كثيره كثيره كثيره، من ضمن هاد الوصفه اللي غنديرها لكم اليوم راه كتعالج السعال وكتعالج الكحه والبلغم، تنقي جميع الشرايين من داك السموم، وكتنقي جميع المشاكل اللي كتكون في الصدر ديالنا. تابعوا معايا ان شاء الله الوصفه من القرب ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. المكونات ان شاء الله، المكونات اللي غنحتاجوها هي هاد البصله الحمراء اللي قلت لكم. هاد البصله من المطبخ. هاد المكونات غادي يكونوا في المطبخ، ما غتكونش شي حاجه اللي هي غريبه على المطبخ. وكتكون هاد الوصفه راه كيديروها الجدود ديالنا والاباء ديالنا كانوا كيديروها لنا بكري. كتصلح للاطفال للكبار والصغار والسيدات النساء الحاملات اللي كيكونوا حاملات اللي حوامل يديروها. راها زوينه زوينه هاد الوصفه من داكشي لهذا المشكل. كيحتاجوا هاد البصله الحمراء اللي كتكون حمراء، لان البصل الاحمر كيكون فيه مليء بالانتيبيوتيك. كيقولوا انتيبيوتيك مضاد حيوي طبيعي بدون انتيبيوتيك صيدلي. بحال دوكا الانسان اللي كيجي السعال الشديد كيلتجئ للمضاد الحيوي اللي كيشريو من الصيدليه. هانتوما غديروا هاد الانتيبيوتيك طبيعي بالبصل الاحمر ساهل ماهل، ومعاه السكر اما الابيض، السكر سنيد الابيض او الاحمر. اللي عنده السكر داك الاحمر افضل. هادو هما المكونات الاثنين اللي غادي يديروا اللي غتحتاجوا. والناس اللي عندهم مرض السكر بلا ما يديروا هاد السكر يحيدوا يلغيو ويديروا على البصل الاحمر. وملاحظه ان هاد البصل الاحمر كيليق الماء السكر، كيهبط السكر فيه الانسولين. هاد السكر كيحتوي على الانسولين اللي كينظم السكر في الدم. راه زوين كيعالج، حيت انه فيه بزاف الحاجات، فيه بزاف المكونات. اللي بحثتوا على هذا البصل غتلقاو بزاف المنافع لجسم الانسان. هادو هما المكونات اللي غنحتاجوهم اثنين الى غير. اش غنديروا بنياتي؟ غنمشيو نقيو هاد البصله وغنرجع لكم بنياتي. ما نقيت هاد البصله وغسلتها غير غسله خفيفه، غنقطعوها الى قطع صغيره. نقطعوها قطع صغيره باش غادي ندوزوها في الهاشوار.
بعد ما قطعتها غنجيب الهاشواغ ديالنا باش غنردها ان شاء الله عصير. وغندير البصل الاحمر. ملي كندير البصل الاحمر غندير واحد 2 معالق ديال السكر بحال هكايا مع هاد البصل. هانتوما كاين اللي كيدير ليها البصل الاحمر مع هذا وكيبيتها حتى كتطلق الماء ديالها. انا غندير باش نسرع عليها الماء باش يطلق ليا الماء مزيان. غندير هاد الطريقه زوينه ديروها صافي. وغنطحن هانتوما كنشوفوا كتبان لنا باقا. غنزيدو نبقاو نطحنو فيها حتى كتولي الماء ان شاء الله. هانتوما كيفاش كتولي بحال الماء. هانت كتولي مطحونه مزيان. ها هي هانتوما كيفاش كتولي. دوك 2 معالق تاع السكر كتخليها كتطلق. هانتوما كندير اش غنديرو في هاد الحاله غنخليوها واحد الساعه. غنغطيوها واحد الساعه ونخليوها ونرجعوها باش نصفيوها ان شاء الله باش نلقاوها طلقت لينا الماء اكثر. صافي غنغطيوها ونخليوها. بعد ما درنا واحد نص ساعه نتوما ديروا ساعه ولا تقدروا ديروا حتى ساعتين يبقى باش يطلق لكم الماء. نتوما كيفاش كتطلق الماء مزيان. اش غنديروا غنجيبوا واحد الصفاي وغنجيبوا واحد زلافه يعني زلافه واحد الصفاي وغنصفيو فيه هاد البصله كامله غنصفيوها ان شاء الله. هانتوما كيفاش كنديروا صفيو بشويه بشويه وغنساعدوا بواحد المعلقه نبركو عليه بحال هكا باش يهبط لينا العصير. شوف هاد العصير تاع البصله راه سيرو ديال الكحبه طبيعي ديال السعال اونتيبيوتيك يعني مضاد حيوي طبيعي. هانتوما بنياتي كنعصرو مزيان في بهاد المعلقه مع هاد الصفايه. وغنقول ملاحظه اللي ما عندوش داك الهاشوار يقدر يدير الحكاكه ديال خيزو اللي كنديروها. الحكاكه ديال خيزو معروفه اللي كتحكوا بها خيزو. تقدروا تحكوا بها في الجهه الرقيقه تحكوا فيها هاد البصله. هانتوما شوفوا البصله شحال عطاتني ديال الماء. وتقدروا ديروها حتى ساعه ولا ساعه ونص تخليوها مع داك السكر يطحناه معاه علاش باش يعطي المفعول مزيان. هانتوما كتشوفوا البصله شحال عطاتني. هذا هو العصير اللي حصلنا عليه. هذا هو الدواء ديال السعال وديال الكحه اللي حصلنا عليه. هانتوما كتشوفوا كيدير كيفاش الطريقه. غنوريكم الطريقه كيفاش غديروا وكيفاش تحتفظوا به. الطريقه اللي عندها السعال لا من السيدات الحوامل والاطفال ولا اللي كان قبل النوم ياخذ 3 معالق تيسالي من الماكله وكلشي ياخذ 3 معالق هذه قبل النوم. اما بالنهار معلقه قبل في الفطور معلقه في وسط النهار معلقه ولا تاج معالق ماشي مشكل لانه هو ماش فيش اضرار جانبيه. انه غير مواد طبيعيه يعني غير بصله طبيعيه ما فيها حتى شي مواد جانبيه. غير حرصوا على الليل قويو اخر حاجه قويو 3 معالق ديرهم قبل ما تنعسوا. حتى كتكونوا كلتو ساليتو وتاخذوا واحد 3 معالق كبار تاكلوا يعني تشربوهم وتنعسوا عليهم. غتحسوا بواحد التنظيف ديال الصدر ديالكم وغينظف لكم في 3 ايام. الا درتوا هاد الطريقه 3 ايام غتفكوا من الكحبه وتنقى لكم الصدر ديالكم من البلغم من اي مشاكل كلشي. والاحتفاظ اللي كنا كنحتفظوا بهم اجدادنا اش كانوا كيديروا كياخذوا واحد القرعه اللي كتكون ديجا كانت واحد ديال السيرو كندير ديال السيرو كتغسل وكتنظف بحال هكايا وغنحتفظوا بها بحال هكا. الطريقه كانت كدير لنا الوالده في الفارماسيان ديال الدار بحال هكايا. كنديروا واحد القمع وكتنكبوه هنا بحال هكا نتوما تشوفوا. غنديروا في هاد القرعه حتى كتعمروها. هي الاولى انا غنعمرها هي الاولى. عاد ان شاء الله غادي يبقى لي هاد شويه اللي غادي المريض غنعطيه ليه اللي غادي يشربو. ها نتوما كتشوفوا الطريقه. هي القرعه عمرت ليا ديال السيرو ديالنا طبيعي
بدون مادة حافظة، بدون مكونات جانبية، بدون أعراض جانبية، بدون أي حاجة. سيرو طبيعي أنتيبيوتيك مضاد حيوي تينقي جميع المشاكل ديال الصدر والرئة، وينظف جميع المشاكل اللي في الجسم. هذه الوصفة ديالي اللي درتها لكم، وان شاء الله اللي وافقتها تكتب لي تعليق وتبارطاجيها، واللي ما وافقتهاش كتقول لي ما وافقتهاش تكتب لي تعليق، يعني ماشي مشكل. واللي عندها شي طلبات ولا استفسارات تكتب تعليق، انا تحت الامر ديالكم. ومرحبا بنياتي كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.